طب الناس اللي هي عندها خبرة بالفعل دي اللي هي معاه في الشركة دي، هو عنده 20 سنة خبرة أو كده، ده أصلًا اعتقاده خطأ عن المحتوى، هو فاكر إن المحتوى ده للناس فقط اللي هي بتعمل جولات على التيك توك أو بس للناس اللي بتقدم محتوى تافه، ما عندوش أصلًا اعتقاد إنه ممكن يحول حياة حد لو طلع اتكلم على منصة معينة سواء كانت يوتيوب أو غيرها، فقُلت أنا ليه ما اوجّهش عين الشخص ده إن هو يعمل حاجة زي كده، وقد كان بدأنا برنامج expert to business في فبراير 2025. النقطة اللي بعد كده أنت إزاي أصلًا هتخلّي حد إن هو يحجز معاك استشارة؟ الموضوع باختصار هو إن أنت تظهر على السوشيال ميديا، أنت عايز تخلّي حد يحجز معاك استشارة، فببساطة أنت لازم تظهر له، فهتظهر له فين؟ هتظهر له أفضل حاجة اليوتيوب، اليوتيوب هو الking حتى الآن، يعني أفضل منصة مقاطع طويلة، والمقاطع الطويلة هي اللي بتبني ثقة مع الناس، مش الريلز ولا الشورتس ولا الكلام ده كله، حتى لو النوعية دي من الفيديوهات اللي هي المقاطع القصيرة جابت ملايين من المشاهدات، برضو الشخص مش هيعرفك، الشخص بس بيبقى بيشوف الريل عشان خاطر الهوك اللي انت عاملها او ايا كان، بس ما يعرفش انت مين، وصعب جدا ان هو يفتكرك. طبعا انت لازم تستغل المنصات بتاعه المقاطع القصيره زي التيك توك ويوتيوب شورتس وغيرها، ان انت تعمل محتوى يشد انتباه الناس، بس يكون عندك استراتيجي ان انت توجههم للمنصه بتاعه المقاطع الطويله. ففي اليوتيوب انت لازم تكون فاهم ازاي تكتب عنوان بشكل كويس، ازاي تكتب نص بشكل كويس، ازاي تعمل كونفرت للشخص، ايه المواضيع اصلا اللي تتكلم فيها، لانك ما ينفعش تتكلم في اي موضوع، انت المفروض تتكلم في مواضيع بتقدم فيها استشاره، انت عايز تجذب العميل المثالي. وهنا بنيجي لنقطه ان انت اصلا مين هو عاملك المثالي، انت مش عايز تجذب كل الناس، مش عايز كل الناس تحبك، لان لو كل الناس بتحبك مش هتبيع لحد، انت عايز توجه كلامك لنوعيه معينه من الناس.